شباب شلونكم؟ شباب شلونكم؟ زينين؟ هلا متابعيني يا عيون انت واسفين خاف تاخرت عليكم. يما يما جبتيكم مثل ما قلتوا. عمي ليه زعلانين علي؟ جبتيكم هذا مقلب صوت صدام تدللون، وانا اسفه يا يما خاف انا قصره وياكم السودة علي يا يما، يا بعد حيل انتم يا يما. like like. يا يما بس لا تنسون الاشتراك وتفعيل. اريد هيك، اريد كم تطششون الحج ناهد يا يما، بلكي تلقى العريس منا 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 طش يا يما. سلامتكم. يلا هاي. like يلا شباب. محمد قول لهم حطيتوا like؟ لا ما حطيته، قول يا لهم. يما لا تنسى ال like يا يما، like يا يما، وهيك تدوس حتى بخشمك يا يما على ال like يا يما. مشاركات يا يما، فدوى اروح لكم يما. Watch me do my two step. Premiumbeat.com. بغير شيء مضروبة بغير شيء، بس يلا نمشيها. شلونك؟ شو اخبارك؟ انت شلونك؟ صحتك؟ امورك؟ انا مغشوش. يا انت ماكو ليش؟ مريضة. مريضة؟ الله يلعنك يا اخي، مريضة مريض يا ولد مريض. مريضة شنو؟ مريض مريضة شعلك انت؟ انا مريضة. هذا زين زين. انا بنت، انا بنية، ترى انا بنية. ايوه بنية، مو يلعن ام هيك صوت البنية اللي تكون بنية. بنية، انا ترتبط انا وياك. شيخ. ها ها. ايه انت تصير حبيبي وانا اصير حبيبتك. يخلص صوت صدام، اصبر عيني جاي نسولف. شنو شنو؟ قبل شوي لقيته يسولف صوت صدام، وهذا ملكة مدري شو اسمه. يا ما هو جاي تكذب يا ما هو، انا وين اقلد صوت وين؟ صدام؟ انا شنو؟ ياهو لا احترم نفسك يا ملك، احترم نفسك حبيبي. ولك انا بنية، عيب عيب تغلطون علي. حتى ليش حتى لو انتوا بنية، تغلطون؟ حتى لو بنية، بنية على راسك مو علي. بنية، انا بنية. هذا كله انت تقلدين صوت صدام، وانا ما مقلد صوت صدام وداعتك. يا حبيبي غصب عنك، لك شرف تقلد صوت صدام، ايش بيك ليش؟ مو انا بنية، طبعا لي شرف، هذا فخر العرب. زين انت هذا مايلس مايلي، انت وين يا. لقيت صوت صدام؟ ها؟ وين لقيته؟ لقيته ب team ثاني قبل شوية. جا هذا الصوت حلو. يا صوت. بس السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلونكم؟ زينين يا عيون انتم؟ يلا حيهم. انا صدام حسين المجيد رئيس جمهورية العراق. لزين شارب شارب ولك مني نرب الشارب نيابة عن القيادة. دجال مربع لو شيء. والله اللي يندق بالشيخ لنتب شوارب شواربه. حي الله القيادة يا بحيهم، شلونكم حبايب؟ يا ورد، اي هسه ايوه من الاول يعني جايب لنا صوت. يا عيون انت. طب هذا صدام حسين المجيد فخر العرب هذا وتاج روسنا هذا. ايوه عفوا يا اخي، هذول اللي تفتحون النفوس. يا يما شلونكم يما؟ يا يما شلونكم يا يما؟ شلون صحتكم يا يما؟ مشتاقة لكم يا يما. ارجع لنا صوت صدام احسن. صدام والله انا أحسن. خادم لكم وتدللوا لي يا عيون انتو. إيه، تذكر اسمي؟ اسمه حسين، تذكر؟ الشباب يعني الشباب، انا خليتك بعيني دمع ما يوم رحت ظل الدمع يلطم علي. اويلي. يا اخي صدام حسين لا ترجونا يصير احيانا مرات عفنا على الحرب وعفنا على ذيك الطائفيات، مرات صار صدام حسين مرات يقرا شعر. ايوه. إيه. يقول انت من وين؟ انت من وين؟ شبح انت من وين؟ من وين يا شبح؟ من السعودية صح؟ لا انا مو من السعودية والله، تخسر. انت من وين؟ شو شوي لهجتك شلون كانها سعودي؟ لا والله انا مو سعودي، انا عراقي. عراقي من وين؟ اني من ناحية الموصل، اني من مو من الموصل بس يعني يمها. والله ابن الموصل تاج روسنا وكيفو، حياك الله ورحمكم الله. حبيبي حبيبي ورد. اسمع حايلك قصة يوم من الايام وانا نازل ويتيم سعوديين. ايوه. راد فجروني وطلعوني. يا هو الرادي من فترة. طلعوني، دخلت وياهم مرة ثانية، حكيت وياهم بصوت صدام، قلت لهم عراقان وتدفروني، عراقان وتدفروني، يطيح الكحل من شوفة عيوني. ويلي. اخيط بالجرح بس انت اللي تجرحون، وانا اول بشر من انجرح اضحك. قلت لهم وش بيكم خلنا ننزل game وداريكم، اعطيكم flare و scope 6 و M4 وهالستة تدفروني، يلا دفروني وانا عراقي وراح اخلي يمكم انا عيوني. مو جبل، لا، لاننا العراق والوفا تعرفون وين الوفا، اللي يريد يدور على الوفا خليه صاحب عراقي. الله الله الله. السلام عليكم. شلونكم شباب، شلونكم زينين؟ يا وردة. انتم في مقلب على اليوتيوب، راح ازيكم على اليوتيوب. يا يوتيوب يا اخي. اسمك على اليوتيوب. نزلها. نزل نزل. يا يوتيوب. حلوه المتابعين. يا عمري صدام، هاي الصوت ما حد يملك، هو اللي عنده. هاي المتابعين طلبوا سووا بكم مقلب بصوت صدام شويه، كلمه حلوه حق المتابعين. ايوه المتابعين شرف. خلوا like، خلوا like and subscribe. اقول لك شو اسم قناتك؟ شو اسم قناتك؟ ها. اقول لك اني ملكة. ها حبيبي. راح الصوت. راح الصوت؟ الو سمعوني؟ ايه نسمعك نسمعك. سجلت وقفت التصوير؟ لا. هو شنو لقبه؟ لحوس؟ بلك كيس شو دير بالك علي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، شلونك زين؟ شلون صحتك يا عيون انت؟ احوالك امورك؟ حياكم الله، شلونكم حبايبي، شلونكم زينين؟ هلاوات يا عيون انت. يا معود احنا القيادة يا احنا ما نلعب تقييم، احنا حي الله القيادة يا بحيهم، احنا طينا بوش كتل كتل جلد. ما بتفرهم لازم نصور لنا game. يا السلام عليكم، شلونكم حبايبي، شلونكم زينين؟ الحمد لله. كان صحتك يا عيون انت، شلونك زين؟ والله مو زين بالدوام وتعبان. ليش تعبان خيب؟ انت تعبان وين موجود؟ من الشعبية. يا معود هي ما الشعبية بهالزلك هذا. الا دزينا تريد بيت جلسة. الا تريد بيت تعطيك شنو شعبية؟ انطيني بيت. انت شايف انت صدام حسين المجيد رئيس جمهورية العراق؟ خوف جمهورية. يعني صدام ما يعطي الشعبية، يعطيك بيت، سيارة، راتب، الا تريد راتب تقاعد اطلع لك اياه، تدلل راح احسب لك يوميا شهريتك 1.5 مليون. واجيب لك بيت واجيب لك سيارة واجيب لك حساب اترو واعطيك اياه، هذا كلمة من صدام حسين. نجيب لنا ناس قويين. هلا حبايبي، شلونكم زينين يا عيون انتو؟ عليكم السلام ورحمة الله حبايبي، شلون صحتكم؟ يا باش بيكم سكت ما تحجون، شنو السالفة؟ وياكم القيادة صدام حسين المجيد رئيس جمهورية العراق، واللي يعتدي على مواطن عراقي لديه شوارب شواربه. شوف ما حد يحترم صدام هسه تشوفون الناس. السلام عليكم. خليك عليكم السلام السلام عليكم. ورحمة الله وبركاته. شلون صحتك؟ وعليكم السلام. شلونك زين يا عيون انت؟ حي الله القيادة. يا السلام عليكم، شلونك يا ابو الفرعون؟ يا السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلونكم زينين؟ يا والله الكل يحترم صدام، وان صدام حسين المجيد فخر العرب والما يفتخر بيه طز بيه وطز بيه. لا صدام صدام شوف. والله زعلان صدام. ايش طالبين هسه هم؟ بس قل لي. ايه خل ننزل game صدام. ها بكتب اكتب تحشيد صوت صدام، اكتب منو يجي. هيك يجون على تحشيش وهاي على الضحك وهاي. يا بشركم حبايبي، شلونكم زينين؟ حي الله القيادة بحيهم، حي الله جماعة GG، حي الله القيادة. والله اللي يندق بجماعة GG زين شوارب شواربه، ولك مني نرب الشوارب نيابة عن القيادة. يعني الجيش GG والله شوارب شواربكم. يا بشركم زينين، شلونكم حبايب؟ يا بشركم حبايب، شلونكم زينين؟ حي الله القيادة يا بحيهم. يا بحي الله القيادة يا بحيهم. يا بشركم حبايب، شلونكم زينين يا عيون انتو؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، شلونك يا عيون انت؟ يا بشركم حبايب. والله من وين؟ ها يلا يلا. شلونكم شباب؟ شلونكم زينين؟ شلونكم يا عيون انتو حبايب قلبي؟ عندكم مايك؟ يا شيخ. ها حبيبي. شلونك حبيسي؟ شلونك زين؟ هلا هلا زين، انت شلونك؟ والله مو زين، مضروب بقري زاحب العين. مضروب.